بون في لا فيديو هذه درك نشوفوا كيفاش نسانكرونيزيو لي دوني تاعنا من لا بوينتوز ديريكتومون لا بلاتفورم تاعنا. اول حاجه نجيو لهنا نستاليو اللوجيسيال. هي عندنا عندنا دو ميثود تاع لا سانكرونيزاسيون. عندنا ميثود الاولى هي تايم كونيكتور، وعندنا ميثود دوزيام انه لا بوينتوز تبعث مباشره للكونت ديالك في لا بلاتفورم. حنا غادي نبداو بلا ميثود الاولى، هي نستاليو اللوجيسيال تايم كونيكتور. كليكيو على لو لين، بعد كليكيو على تيليشارجي، ابخي كليكيو على تيليشارجي كومون. بعد نستناو شويه خلص تيليشارجمون تاع الفيشي تاعنا. مباشره نكليكيو عليه دوبل كليك، نجيو لو فيشي لو دوسي هذا. بعد نكليكيو على اللوجيسيال هذا تاع ران تايم تاع ويندوز، نستناو شويه ونكليكيو انستالي، نديرو وي، نستناو حتى يخلص صح. كليكو هنا فيرمي، ومن بعد نجيو لهنا تايم بلس ساتر، كليكو عليه، نكليكو على انفورماسيون كومبليمونتير، كليكيو اكزيكوتي كومون، ومن بعد كليكيو سويفون كليكيو وي. سي هنا راه تانستالا عندنا اللوجيسيال. ابري مباشره نجيو لهنا البيرو، نلقاو اللوجيسيال ديالنا راه في البيرو. كليكيو عليه دوبل كليك، كليكيو وي. هنا راه طلعنا اللوجيسيال. بون بعد ما فتحنا اللوجيسيال، هنا عندنا لو شون الاول هي نكتبوا لو نو تاع لا بوينتوز ريفيرونس. مثلا بوينتوز تاعنا تاع ديبو ولا ادمنستراسيون ولا اتولي، اي شيء ماغازان شوروم. نسي نكتبوا حاجه تبين البوينتوز تاع واش من لوكال. مثلا هنا غادي نكتب ديبو، مثلا ديبو 0. ابخي هنا نكتبوا لادريس اي بي تاع لا بوينتوز. بون باش كنديو لادريس اي بي تاع لا بوينتوز، نجيو لا بوينتوز نكليكيو على هذه ام اوكي، ومن بعد نروحو ريغلاج كومونيكاسيون، نروحو ايثرنت، ونلقاو لادريس اي بي تاعنا هنا. دي فوا لادريس اي بي هذه ما تمشيش مباشره مع البي سي. باش كنحاولوا نكونفيغوريو لي لادريس اي بي تاع لا بوينتوز بيان، اول حاجه نجيو للبي سي تاعنا، نكتبو في لا ريشيرش سي ام دي، ومن بعد نكتبو الكوماند لاين هذه اي بي مينوسكيل اي بي كونفيغ. مباشره نجيو وين راه مكتوب فيه كارت ايثرنت، ونشوفو لادريس اي بي تاعنا لو باسال بار ديفو. en même temps نشوفو لو ماسك دو سو ريزو، كذلك لادريس اي بي تاع البي سي. هذه هي لادريس اي بي تاع البي سي. انا واش ندير مادام لقيت هنا 192، بون غادي نكليكي نعاود، غادي نكليكي في لادريس. درك كنحاول نكوبي نفسها 192 168 هنا زيرو. دي فوا تلقى مكتوب زيرو ولا 8 ولا 1، ودي فوا تلقى لادريس اي بي تاع لو ريزو كاع مبدله، تلقى 10.0 اكسيتا. حنا واش نديرو نحاولوا لي 3 كاس الاولين يكونوا مطابقين، ومن بعد في لافان في التاليه هذه نحاولوا نكتبوا فيه ادريس اي بي واحد ادريس اي بي بيان سور تكون ليبر. هنا بار ديفو هي لا ماجوريتي تلقاوها 200. مي معليش انا مثلا غادي نكتب 215. اوكي بعد ما نكتب 215 باش ناسيوري باللي لا بوينتوز تاعي راهي في الريزو. كاين اول حاجه نشوفوا هنا باللي راهي بلو. اذا ماهيش في الريزو مثلا غادي نحي الكابل، تلقاو هنا لاكرا اوروج. هنا غادي نعاودو نرجعو له كابل، ومن بعد نجيو لهنا باش نعاودو نسيو دركا نبينغيو نشوفو لا بوينتوز اسكو راهي في الريزو ولا لا. نكتبو بينغ لادريس اي بي تاعنا 192 168 0 215 باردون 215. اون فوا تخرجنا باللي ريبونس
ادريس اي بي تاع البي سي، وهنا خرجنا اوكتي وتايم اكسيتيرا تيتير. نعرفوا باللي لا بوينتوز تاعنا راهي في الريسو. داكور. لو كان ندير اكزامبل، لاحظوا لو كان نحو لادريس نحو لو كابل كاريمون، نعاودو نبيكيو نفس ادريس اي بي. هنا غادي يخرج لنا واحد الميساج، بون سا ديبون بي سي دار فرونسي اون انجلي، ديلي داتون دو لا دومون ديباسي. تعرف هنا بلي لو بي سي تاعك ما راهوش ياكسيدي ولا ماهوش يبينغي لا بوينتوز. دركا حاليا رانا عرفنا لادريس اي بي تاعنا، يبقى نزيدو نكملو كالكو كونفيغوراسيون. هنا في البورتاي هما دي فوا تلقاو باغ ديفو تلقاو 000. حنا واش غادي في البورتاي واش غادي نكتبو؟ نحاولو بون غادي نعاودو نولي لا كوموند لاين اي بي كونفيغ، نحاولو نكتبو هذه لو باسور باغ ديفو. مثلا هنا عندي 192 168 0 نكتبو 1. ونروحو دي ان اس نفس الشيء 192 168 0. هنا توجور نحطو بورتاي يساوي دي ان اس، او بورت تاع كومونيكاسيون توجور يكون 43 بون دو بريفيرونس، هو بار ديفو يجي دو بريفيرونس توجور خلوه 43 70. هنا لو ماسك دو سو ريزو لازم يكون مطابق لنفس الماسك دو سو ريزو تاع الماضي. و دي فوا هادي بي سي كونيكسيون هي توجور تكون 0 1 دو بريفيرونس. اذا لقيتو لي فالور هذا مشروطين حاولوا رجعوها 0 1. خلاص. هنا درك لادريس اي بي تاع لا بوينتوز تاعنا هي هذه هي ادريس اي بي اتخلاص 215. هذه درك نحاولوا نسيزيها هنا في اللوجيسيال 192 168 0 215. مباشرة نكليكو على سوفغاردي ونكليكيو كونيكتي. بعد كليكينا كونيكتي اوتوماتيكمون يخرج لنا النيميرو د سيري تاع لا بوينتوز والموديل. اون فوا يخرج لكم النيميرو د سيري تاع لا بوينتوز والموديل تعرفوا باللي اللوجيسيال تاعنا تايم كونيكتور راهو ياكسيدي لا بوينتوز. بعد هنا واش يخصنا نجيو لو سيت الكونت تاعنا في لو سيت، كليكيو باردون جينيريو كلي التوكن هذه باش نقدروا ندير كوبي، ولا نكليكو على البوطون هذا كوبي مباشره. نجيو لو شون هذا كلي ونكولي فيها لو توكن ولا لا كلي، ونعاودو نكليكيو سانكرونيزي. ابخي نحاولو نكليكيو على لو بوطون سانكرونيزي ناو دو فوا. اون فوا يخرج لكم لو ميساج هذا 200 وهنا راه يقول لكم باللي كاين زيرو ريكورد معناتها بوينتوز ما كانش فيها حتى بوينتاج جوسكا مانتونون. اون فوا يخرج لكم ميساج هذا سينكرونيزاسيون تيرميني، تعرفوا باللي لي دوني راهم طلعوا. كاينه حاجه امبورطون هي دي فوا يكون عندك مشكل، حاول انستالي اللوجيسيال هذا اني ديسك. كيفاش تنستال اللوجيسيال هذا اني ديسك؟ هي سهل، نفس الشيء نجيو لجوجل نكتبو اني ديسك ونجيو للسيت الاول ومن بعد نكليكيو بون خلينا نعطي لوتوريزاسيون، نكليكيو على البوطون داونلود، نستناو شويه ديريكتومون يطلع لنا اللوجيسيال تيشارجي. اللوجيسيال صغير فيه 8 ميغا. نسيو نكليكو على هاد ليكون تاع الدوسي ومن بعد نكوبيو لو فيشي هذا تاع لابليكاسيون، نحاولوا نحطوها في اسمو في البيان. ابخي نكليكو على لو بوطون نكليكو على اللوجيسيال اني ديسك مباشره. راكم تشوفوا لادريس اي بي هذه باردون لادريس الاي دي هذا تاع لو بوست. بعثونا لادريس هذه ولا الاي دي هذا، ناكسيديو لو بي سي نقدروا نفيريفيو معكم اذا عندكم اي مشكل. بعد ما شفنا لا ميثود الاولى تاع سانكرونيزاسيون
بالتايم كونيكتور. بون كاين واحد المعلومه نزيدها في لا فيديو هذه، هي تايم كونيكتور دركا راه شاك 5 مينوت ياكسيدي لا بونتوز يدير لي بونطاج يطلعهم في لا بلاطفورم، هي دو بريفيرونس تخلوه شاعل. سينو اذا الكوبي سي طفو كي تولي تحق تاكسيدي لا بلاطفورم وتشوف لو بونطاج ديما تكليك على كونيكتي ودير سينكرونيزيدون يطلعوا لي بونطاج ايميديات، ولا تخلوه هكا في البيرو يبقى هو شاك 5 مينوت يبعث لي بونطاج.